السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة. كل سنة وانتم طيبين وعيد أضحى سعيد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية جميعا يا رب العالمين. النهاردة ميعادنا مع خروف العيد. كل سنة وانتم طيبين. خروف العيد الجميل بتاعنا دوت زي ما احنا شايفينه، هنشتغله من خيط القطيفة وهنشتغله كمان من الخيط اللي هو طبعا خيط القطن العادي أو خيط النول الفرنساوي زي ما احنا شايفين شكله بالطريقة دي. بيكون شكل الخروف بتاعنا شكله جميل وشكل جديد. اتمنى يا رب ان هو يكون سهل وبسيط ويعجبنا. تعال انت كمان نسلم على اصحابنا. اذا كنتوا طبعا حابين تطبقوه باي لون، انا حبيت اطبقه معاكم بالابيض وباللون الاورنج بردك متوفر عندي. في كمان متوفر من الخيط دوت اللون البينك اللي هو البامبي، وفي اللون الكافيه، وفي الوانات كتير جدا الاصفر والاخضر واللبني. هتقدروا تطبقوا منه بالوانات كتير جدا جدا جدا. تعالوا بقى نشوف النهارده هنستخدم خيط ايه او الخامات اللي هنستخدمها ايه وهنعمل الخروف بتاعنا ازاي. الأدوات اللي هنستخدمها النهاردة في الخروف هي عبارة عن هنستخدم طبعا الفايبر للحشو زي ما احنا عارفين دايما. هنستخدم خيط القطيفة، في منه نوع مصري اللي هو دوت، وفي منه النوع المستورد، بس النوع المستورد بيكون مخصص لملابس الأطفال أو المفروشات. بيكون يعني أفضل في الملابس اللي هي ملابس الأطفال والمفروشات، بيكون ناعم وطري. أنا طبعا شايفة إن بالنسبة للألعاب دوت بيكون ممتاز جدا. هستخدم لونين، هستخدم من القطيفة اللون الأبيض او طبعا الاورنج. يعني انا في خروف تاني عملته بس لسه ما جمعتش اجزائه باللون الكافيه مع الاورنج. النهارده ان شاء الله هنشغل مع بعض الخروف بتاعنا بالابيض مع الكافيه. ممكن تشتغلوا بالبامبي مع الكافيه، ممكن تشتغلوا بالاحمر مع الكافيه، وعندكم لبني واللي هو الفستقي اللي هو الاخضر الفاتح، وعندكم الوان كتير جدا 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 في الكافيه، في البنفسجي، فيه ألوان كتير جدا من القطيفة بصراحة حلوة جدا. ممكن تشكلوها مع بعضها. طبعا أنا شايفة إن اللون اللي بيكون أساسي معايا هو الكافيه. اللون الكافيه أنا هستخدم خيط النور الفرنساوي أو المكرمية الرفيعة. ممكن نستخدم كمان القطن أليس ديفا أو أليس كوتون جولد، أي نوع متوفر عندك. ممكن لو صوف رفيع كمان مفيش مشكلة، المهم يعني إن انتي تقضي الغرض بتاعك. هستخدم مع الخيط دوت اللي هو المكرمية الفرنساوي الرفيع 1.4 مليمتر حجم الإبرة، وهستخدم للقطيفة رقم 4 مليمتر، وممكن 4.5 كمان. انا استخدمت معاكم في البكرة رقم 4.5. المقص بتاعنا للعيون بتاعة الخروف هتستخدمي اي نوع خرز عندك، بس يكونوا الاتنين زي بعض. يعني اي عقدة قديم موجودة عندك هتشتري خرز مفيش مشكلة. لو عندك ازرار بردك بس يكونوا الاتنين لون واحد مفيش مشكلة، هنحطهم لعيون الخروف. نستبعد كمان الخرز زي ما استبعدنا الفايبر. احنا النهاردة مش هنشتغل باللون الاورنج فكمان انا بعده. اول حاجة نبدأ نعملها هنعمل جسم الخروف مع بعض. احنا لما اشتغلنا البقرة مع بعض شغلناها بدايرة سحرية. انا شايفة ان الدايرة السحرية بتكون غلبة شوية بالنسبة لكم، فهنشتغل بدل ما نشتغلها بدايرة سحرية هنشتغل بديل الدائرة السحرية. احنا شرحناها مع بعض في درس قبل كده، وهي السلسلتين اللي بيكونوا بديل الدايرة السحرية. يعني بدل ما اعمل دايرة سحرية واحاول طبعا اشد الخيط بتاعي دوت، لو بعضكم مش هيعرف يشتغل بالخيط القطيفة في بداية الدايرة السحرية، هو طبعا في الشغل كله بيكون سهل جدا، لكن لو هتعملي دايرة سحرية بيكون صعب شوية. فاحنا عندنا بديل للدايرة السحرية، انك بتشغلي سلسلتين. بجيب الخيط بتاعي بلفه حلقة بالشكل ده على الهواء، وبجيب الابرة بتاعتي بدخل كده في الخيط والف الخيط واخرج منها واشد الخيط. طبعا بنعمل عقدة البداية. هشتغل سلسلتين، 1 2، هعتبر منهم واحدة منهم ارتفاع غرزة الحشو، وداخل السلسلة الأولى هشغل 6 غرز حشو. ادي 1 2. وطبعا من المكونات الأساسية اللي أنا طبعا نسيت أقولها وأسفة طبعا كتير، الماركر. احنا محتاجين لون خيط مختلف أو محتاجين اللي هي المشابك بتاعتنا. 3 4 5 6. الشكل ده احنا عملنا بدل ما هنعمل دايرة سحرية عملنا 6 غرز حشو داخل السلسلتين بتوعنا، وبالشكل ده نكون تفادينا
الدائرة السحرية بالنسبة للخيط دوت لو هيكون صعب عليكم تعملوا منه دايرة سحرية. دلوقتي بس ثانية هجيب بس ماركر وهرجع. رجعت لكم تاني. الماركر اللي هستخدمه هي الفتلة بلون مختلف. انتوا عارفين ان انا بحب دايما بفضل استخدام الخيط المختلف عن المشابك. المشابك بحسها بتكون صعبة شوية. في كل غرز الحشو اللي هتقابلني هشتغل انا بس ايه عشان الخيط ده عايزة اجيب بس بدايته اهي كده. 1 2 3 4 5 6. هشتغل فوق كل غرزة مرتين، يعني هعمل تزايد فوق كل الغرز. دي 1 هشتغل فوقيها مرتين، ادي 1 2 ورقم 2 هشتغل فوقيها مرتين، ادي 1 2. رقم 3 1 2. رقم 4 كده 1 2. رقم 5 1 2. رقم 6 وهي آخر غرزة عندي هشتغل فوقيها 1 2. كده أصبح العدد معايا كام؟ أنا كان معايا كام؟ معايا 6. عملت التزايد على كل الغرز بقى معايا 12 غرزة. السطر اللي جاي لسه هعمل تزايد. التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 2، يعني هشغل أول غرزة بدون تزايد هشغل فوقيها مرة واحدة بس، والغرزة رقم 2 هشغل فوقيها مرتين كده 1 وفي نفس الفراغ تاني 2. وبكرر بقى العملية دي على مدار الراوند بتاعي كمان 5 مرات، يعني هي التكرار بتاعي بيكون 6 مرات في الراوند، احنا عملنا منهم مرة يبقى فاضل لنا 5. غرزة بدون تزايد ورقم 2 فيها بشغل فيها مرتين، يعني فيها غرزتين. أول واحدة بدون تزايد، رقم 2 هشغل فيها مرتين. في نهاية الراوند بيكون معايا 18 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. بعد ما خلصت الراوند بتاعي وبقى معايا 18 غرزة حشو، الراوند اللي جاي هيكون بردك فيه تزايد، بس التزايد المرة دي هيكون في الغرزة رقم 3، يعني بشغل أول غرزتين بدون تزايد، ورقم 3 دايما في على مدار الراوند كله هيكون فيها غرزتين، يعني هشغل فيها مرتين كده. أول واحدة بدون تزايد ادي 1. رقم 2 هكون بدون تزايد كده 2. رقم 3 هنشغل فوقيها مرتين 1 وتاني في نفس الفراغ 2. وبكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة. في نهاية الراوند بيكون معايا 24 غرزة حشو كده. 1 بدون تزايد 2 بدون تزايد. رقم 3 بشتغل فوقيها مرتين ادي 1 وفي نفس الفراغ 2. خلص الراوند بتاعي وبقى معايا 24 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون في تزايد. التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 4، يعني بشغل 3 غرز بدون تزايد، ورقم 4 بشغل فوقيها مرتين 1 2 3 4 مرتين. تاني بنكرر. أول واحدة بدون تزايد، رقم 2 بدون تزايد، رقم 3 بدون تزايد، رقم 4 هشغل فوقيها مرتين ادي 1 وتاني في نفس الفراغ 2. وبنكرر لغاية نهاية الراوند. وبالشكل ده خلصنا الراوند بتاعنا وأصبح معانا 30 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون آخر سطر هنعمل فيه تزايد. هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 5، يعني بشغل 4 غرز بدون تزايد، والغرزة رقم 5 بعمل فيها غرزتين كده. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، 4 بدون تزايد، رقم 5 هنشغل فيها مرتين ادي 1 وفي نفس الفراغ كمان مرة يبقى 2. وبكرر دوت 5 مرات كمان، يعني تكراري بيكون 6 مرات في الراوند. عملنا منهم مرة مع بعض يبقى فاضل لنا 5 هنعملهم لوحدنا، وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني وبكده اكون خلصت خلاص السطر اللي احنا كنا بنعمل التزايد بتاعنا فيه في الغرزة رقم 5. اصبح العدد معايا 36 غرزة حشو. هو كده المفروض ان هو 1 2 3 4 5 6 اللي هو السطر رقم 6. هنشتغل بقى بعد كده بدون تزايد. هشتغل ثبات.
هشتغل كام سطر ثبات؟ هنشتغل 6 سطور ثبات. يعني ايه ثبات؟ يعني بشتغل نفس العدد هو 36 غرزة حشو لمسافة 5 سطور. يعني ايه؟ يعني بشتغل غرزة واحدة بس فوق كل غرزة بالشكل ده. كل غرزة بتقابلني بشتغل فوقيها مرة واحدة بس لمسافة 5 سطور. هنشتغل 5 سطور وبعد كده هرجع لكم نكمل الخروف بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني واشتغلت 6 سطور. انا على فكرة ممكن بشتغل مرة ب5 سطور وممكن بشتغل مرة ب6 سطور، يعني بس ساعات بزود سطر مفيش مشكلة. لو حابين الشكل ياخد الجسم ياخد الشكل الدائري اكتر، يعني يكون شكل كورة كده، اعملوا 5 سطور بس. لو حابين ان هو يكون اطول سنة صغيرة كده، بيكون جاي بالشكل الطولي ده شوية، بيكون 6 سطور. ارتفاع الثبات بتاعنا بيكون 6 سطور. يا اما تشتغلوا 5 او 6، مفيش مشكلة، الاتنين واحد يعني. بعد كده هبدأ أعمل تناقص. آخر تزايد كنا بنعمله كان في الغرزة رقم 5، يبقى بردك التناقص هيجي بردك بالتدريج، هينزل واحدة واحدة من رقم 5 لما ايه للي بعده طبعا. يعني بشغل 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، 4 بدون تناقص، عندي 5 و6 هشغلهم مع بعض. باخد الضلع الأمامي لأول غرزة والضلع الأمامي لتاني غرزة بالشكل ده، والف الخيط واخرج من الحلقتين دول، والف الخيط واخرج من الحلقتين اللي على الابره. وبكرر المسألة دي لغاية ما بخلص الراوند بتاعي. 4 غرز بدون تناقص و5 و6 بشغلهم مع بعض كده. 1 2 3 4 و5 و6 هنشغلهم ايه الضلع الامامي من اول غرزة والضلع الامامي لتاني غرزة، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. بكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني ودلوقتي بقى معايا 30 غرزة حشو. هنعمل لسه تناقص تاني، لسه هنعمل تناقص بقى لغاية ما نقفل الجسم بتاعنا. التناقص السطر اللي احنا هنشتغله ده هيكون في الغرزة رقم 4. هشغل 3 غرز بدون تناقص، والغرزة رقم 4 ورقم 5 هشغلهم مع بعض كده. 1 2 3 و4 و5 بنشغلهم مع بعض. وبكرر حتى نهاية الراوند. بالشكل ده بيكون الجسم بتاعنا. والسطر اللي احنا فيه دوت كنا وصلنا خلاص لرقم 24 غرزة حشو. عايزين نوصل في السطر الجاي 18 غرزة حشو. هنعمل تناقص في الغرزة رقم 3، يعني هشغل أول غرزتين بدون تناقص فوقيهم مرة واحدة، ورقم 3 ورقم 4 هشغلهم مع بعض. والسطر اللي بعده هشغل تناقص برضه، بس تناقص في الغرزة رقم 2. يعني بشغل غرزة بدون تناقص، والغرزة رقم 2 بشغل فيها تناقص لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله. هكمل الراوند دوت في التناقص في الغرزة رقم 3، والراوند اللي بعده في الغرزة رقم 2، وهرجع لكم نكمل آخر سطر مع بعض اللي بنعمل فيه تناقص فيه كل الغرز. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص أنا وصلت للسطر الأخير اللي هعمل فيه تناقص فيه كل الغرز. السطر اللي فات كان التناقص بتاعي في الغرزة رقم 2، السطر ده هيكون تناقص في كل الغرز مع بعضها، يعني باخد كل 2 مع بعض علشان نقفل طبعا الجسم بتاعنا. الخروف طبعا احنا ممكن نستغل حاجة ونعملها. احنا فاكرين طبعا البقرة بتاعتنا كنا جايبين الطل عملنا لها فستان. ممكن كمان في الخروف نعمل فيونكة من الطل، وكمان نعمل فستان حوالين الوسط كده، هيكون شكله جميل جدا. دلوقتي هاخد كل غرزتين مع بعض كده. 1 2 مع بعض عملناهم غرزة، وكده 2، وكده 3،
4 5 اخر غرزتين يبقى معانا 6. رجعنا تاني 6 غرز ايه حشو. خلاص انا كده الجسم بتاعي تمام. في المرحلة دي هسيب بس مسافة من الخيط تأمن الشغل، وهقص الخيط بتاعي. هسحب الخيط كمان من الحلقة الموجودة عندي على الايه الإبرة. كده خلصنا من الجسم. طيب ايه تاني حاجة هنعملها؟ هنعمل الراس بتاعة الخروف بتاعتنا. الراس هنبدأها بخيط اللي هو الكفيل، خيط رفيع. استخدم إبرة رقم 1.4 ملم. هنبدأ الراس بتاعتنا. هبدأ الراس بتاعتي بدايرة سحرية. بسم الله الرحمن الرحيم. هنلف الخيط على ايديا بالشكل ده، بشكل حرف الاكس. هلف ايدي الناحية التانية، هدخل بالإبرة بتاعتي تحت اللفة الأولى، أسحب اللفة التانية من تحتها. هخرج الخيط من صباعي، بس أتأكد طبعا إن طرفين الخيط داخلين داخل الدايرة السحرية بتاعتي. هرفع على ايدي اللي بشتغل بيها طبعا الخيط المتصل بالبقرة. هلف الخيط واخرج واعمل سلسلة. السلسلة دي بتكون هي ارتفاع غرزة الحشو، في نفس الوقت هي السلسلة اللي بقفل بيها ايه الدايرة السحرية بتاعتي. داخل الدايرة السحرية بتاعتنا هنشتغل 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. طرف الخيط القصير هنشده ونقفل مركز او سنتر الدايرة بتاعتي. هنعمل تزايد في الراوند اللي جاي كله، يعني هشتغل فوق كل غرزة مرتين، بحيث ان العدد بدل ما يكون 6 هيكون 12. 1 2 دي اول واحدة، تاني واحدة ادي 1 2، تالت واحدة 1 2، رابع واحدة 1 2، رقم 5 1 2، رقم 6 وهي اخر غرزة عندي هنا 1 2. دلوقتي بقى معانا كام؟ بقى معانا 12 غرزة حشو. لسه هعمل تزايد. التزايد بتاعي هيكون في غرزة رقم 2 عشان يبقى معانا 18 غرزة حشو. طيب انا بعرف الارقام ازاي اللي انا بتزيد معايا كل راوند؟ الارقام اللي بتزيد معايا كل راوند هي نفس الرقم البداية بتاع اللي انا بدأت بيه الدايرة السحرية. لو انتي بدأتي ب6 هتبص تلاقي التزايد اللي بيزيد معاكي في كل سطر 6 غرز. يعني احنا دلوقتي بدأنا ب6، عملنا تزايد على كل الغرز، هتلاقوا العدد بقى من 6 ل 12. طب العدد من 6 ل 12 ده زاد كام؟ زاد 6. لما نيجي نعمل تزايد على الغرزة رقم 2 هنلاقي العدد في النهاية معانا 18. طيب من 12 ل 18 هنبص نلاقي بردك زاد 6. لو احنا عاملين الدايرة السحرية بتاعتنا مكونة من 4 غرز هنبص نلاقي التزايد بتاعي في كل سطر هيكون 4، السطر التاني هيكون 8، السطر التالت هيكون 12، وهكذا. لو انتوا بادئين ب10 هيكون زي ما انا قلت لكم بالظبط، العدد اللي بتبدأي بيه الدايرة السحرية بتاعتك هو نفس العدد اللي بيزيد معاكي في كل راوند. هعمل التزايد بتاعي في الغرزة رقم كام؟ 2. يعني رقم 1 هشغل فوقيها ايه؟ مرة واحدة. رقم 2 هشغل فوقيها مرتين، ادي 1 وفي نفس الفراغ 2، وهكذا طبعا لغاية ما اخلص الراوند بتاعي. 1 هشغل فوقيها مرة، 2 مرتين، ادي 1 2، 1 هنشغل فوقيها مرة، رقم 2 هنشغل فوقيها مرتين. بكرر دوت في الراوند بتاعي 6 مرات لغاية ما اخلص الراوند بتاعي كله. دايما في التزايد او في التناقص، لو في التزايد طبعا بيكون او اخر غرزة عندك لازم يكون فيها عدد زوجي من الغرز، في التناقص يكون اخر غرزتين مع بعض بتشغلي. كده 1 واللي جاية اخر واحدة 2، 1 2. طيب كده بقى معانا 18. عايزين نزود. هنزود التزايد بتاعي في الغرزة اللي جاية هيكون في رقم كام؟ احنا عملنا تزايد في كام؟ في رقم 2. تزايد هيكون في رقم تالت عشان يكون معايا كام؟ عشان يكون معايا 24 غرزة حشو. كده 1
بدون تزايد، 2 بدون تزايد. رقم 3 هشغل فوقيها مرتين، ادي 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وبكمل 1 و2 مفيش عليهم تزايد. رقم 3 بشغل فوقيها مرتين، ادي 1 وتاني في نفس الفراغ 2، واكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة. اتنين، اخر واحدة اهي 3، نعمل فوقيها 2. لسه محتاجة اعمل تزايد تاني. عفوا، التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 4، يعني بشغل 3 غرز فوقيهم غرزة واحدة، وفي رقم 4 بشغل مرتين كده. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد. رقم 4 هشغل فوقيها مرتين كده، 1 تاني في نفس الفراغ 2، وبكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة. في النهاية هيكون عندي 30 غرزة حشو. بالشكل ده خلصت الراوند بتاعي وبقى معايا 30 غرزة حشو. لسه هنعمل كمان سطرين تزايد كمان. السطر اللي جاي هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 5، يعني بشغل 4 غرز بدون تزايد، والغرزة رقم 5 بشغل فوقيها مرتين. في النهاية بيكون معايا 36 غرزة حشو كده. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، 4 بدون تزايد. رقم 5 هي اللي بشغل فوقيها مرتين، 1 2، وبكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة لغاية ما يكون معايا 36 غرزة حشو. رجعت لكم تاني وبالشكل ده بقى معانا 42، لا معانا 36. احنا السطر الجاي هو اللي هيكون معانا 42 غرزة حشو. التزايد السطر اللي جاي دوت هو اخر سطر في التزايد بالنسبة طبعا لراس الخروف بتاعتنا. هيكون في الغرزة رقم 6، يعني بشغل 5 غرز بدون تناقص، بدون تزايد سوري. ادي 1 2 3 4 5، فوق كل واحدة فيهم غرزة حشو واحدة بس. رقم 6 بشغل فوقيها مرتين، ادي 1 ودي 2، وبنكمل. وفي نهاية الراوند هيكون معانا 42 غرزة حشو. رجعت لكم تاني بالشكل ده بقى معايا 42 غرزة حشو، وكان التزايد بتاعي في السطر اللي فات دوت في الغرزة رقم 6. الخمس سطور اللي جايين، يعني السطر اللي هنشتغله مع بعض دلوقتي والاربع سطور اللي بعده بمسافة 5 سطور، هنشتغلهم ثابتين بدون تزايد ولا تناقص، يعني هشتغلهم ب42 غرزة حشو لمسافة 5 سطور، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلني لغاية ما اخلص ال5 سطور بنفس الطريقة. هكمل 5 سطور، هكمل السطر دوت وكمان 4 عليه وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلصت ال5 سطور بنفس العدد 42 غرزة حشو. هنبدأ نعمل تناقص، هعمل تناقص سطرين. اخر تزايد عندي كان في الغرزة رقم 6، اذا التناقص كمان هيكون في الغرزة رقم 6، يعني هيبدأ من 6 وياخد كمان 7 معايا، يعني بشغل 5 غرز بدون تناقص. ادي 1 2 3 4 5، كل واحدة فيهم غرزة واحدة. ورقم 6 هدخل في الضلع الأمامي ليها، ورقم 7 كمان هدخل في الضلع الأمامي ليها زي ما احنا شايفين، والف الخيط واخرج من الحلقتين دول، والف الخيط واخرج من الحلقتين. بالشكل دوت بكون عملت التناقص بتاعي في رقم 6 و7 مع بعض، وبكرر دوت على مسافة الراوند بتاعي لغاية ما بيخلص الراوند بتاعي. بيكون التكرار بتاعي 6 مرات كده. ادي 1 2 3 4 5 بدون تناقص، و6 بندخل في الضلع الأمامي ليها، و7 كمان بدخل في الضلع الأمامي ليها. هلف الخيط واخرج من الحلقتين بتوعهم، والف الخيط واخرج من الحلقتين، واكمل الراوند وهرجع لكم.
رجعت لكم تاني، وبكده اكون خلصت التناقص بتاعي. اصبح معايا 36 غرزة حشو. لسه هعمل تناقص كمان وهيكون معانا 30 غرزة حشو. طيب التناقص اللي فات كان في الغرزة رقم 6 و7 مع بعض. التناقص اللي احنا هنشغله دلوقتي ان شاء الله هيكون في الغرزة رقم 5 و6 مع بعض. يعني بشغل اول 4 غرز بدون تناقص، فوق كل غرزة غرزة زيها، 2 3 4، ورقم 5 ورقم 6 هنشغلهم مع بعض. بدخل في الضلع الأمامي الأول واحدة، والضلع الأمامي التاني واحدة، وأشد الخيط وأسحبه من حلقتين، وأشد الخيط وأسحبه من حلقتين، وبكمل الراوند بتاعي كله. في النهاية هيكون معايا 30 غرزة حشو. السطرين الثلاث سطور اللي جايين هيكونوا 3 سطور ثبات ب30 غرزة حشو بدون تناقص. هكمل السطر ده بالتناقص بتاعي في الغرزة رقم 5 و6، والثلاث سطور اللي بعديهم هيكونوا ثابتين فوق كل غرزة غرزة واحدة بس. هكملهم وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت الثلاث سطور. في المرحلة دي احنا خلاص هنشتغل بطريقة تانية. أنا المفروض ان انا هضيف الخيط القطيفة. طيب دلوقتي احنا عايزين نتكلم في حاجة. خيط القطيفة شايفين السمك بتاعه والإبرة اللي بنشتغل بيها دي، انا ازاي هدخله في الفراغات الضيقة قوي دي، وازاي الخيط دوت هيشتغل معايا هنا؟ طيب هنعمل حاجة، يعني هنعمل حيلة تساعدنا ان احنا نشتغل ايه. بدل ما احنا نشغل البق لوحده ونرجع نشغل الراس لوحدها على شكل طاقية وبعد كده نخيطهم في بعض. انا ما بحبش حتة الخياطة بصراحة، انا بزهق وبمل من الخياطة بسرعة. بحب جدا الكروشيه والاشغال اللي هي بالابرة، لكن ما بحبش ان انا اقعد اخيط الاجزاء في بعضها. فعشان كده هنعمل حاجة دلوقتي. انا معايا الشغل بتاعي، هشتغل سلسلة وهسيب الغرزة الاولى دي وهروح لرقم 2 واشغل حشو. سلسلة، اسيب واحدة من تحت واروح للتانية واشغل حشو. سلسلة، هسيب واحدة واشغل في التانية حشو. وهكرر طبعا الحكاية دي لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. رجعت لكم تاني وانا في اخر خلاص فراغ هشغله. اشتغلت سلسلة وهسيب واحد وهدخل هنا. هعمل حاجة بس، هشد الخيط بتاعي كده لفوق شوية بالإبرة دي، وهدخل في الفراغ اللي انا هشتغل فيه، الف الخيط واخرج بالشكل ده. هسيب الحلقتين دول على الإبرة. ليه بسيب الحلقتين دول على الإبرة؟ عشان هلقط بيهم الخيط الجديد. هجيب الخيط القطيفة بتاعي والفه حلقة على الهوا بالشكل ده. في المرحلة دي بقى انا هعمل حاجة، هخرج الإبرة دي وهدخل الإبرة بتاعتي اللي هشتغل بيه. علشان كده شديت الحلقات شوية. هدخل في الحلقة وهقفل عقدة بداية، وهسحب بقى ايه الخيط القطيفة داخل الحلقتين دول. هشد الخيط. انا طبعا هشيل الماركر دلوقتي مش محتاجاه، انا كده كده اساسا بشتغل بلون مختلف. الخيط الكفيه هشده كويس جدا زي ما احنا شايفين اهو، وهجيبه هو طرف الخيط الابيض في ظهر حرف ايه الفي. طيب عندي ايه زي ما احنا شايفين الفراغ اهو اللي فيه السلسلة، هدخل واشتغل فيه غرزة حشو. طب انا دلوقتي بقى عندي كام فراغ؟ عندي 15 فراغ. هتقولوا لي بس احنا كان معانا 30 غرزة. بس احنا لو اشتغلنا 30 غرزة بالخيط التخين دوت هيكون كبير جدا، هيدينا حجم كبير جدا. فاحنا مش عايزين حجم كبير، احنا عايزين الحجم المناسب للراس بتاعة الخروف بتاعتنا، ما يناسب الراس بتاعتنا. فاحنا دلوقتي الغرزة من الخيط القطيفة يعني توازي غرزتين من اللي هي الخيط اللي هو النول الفرنساوي ده او خيط القطن طبعا. هدخل في كل غرزة اشغل غرزة حشو. انا دلوقتي معايا 1 2، احنا معانا 15، عايزة اوصل لرقم 18 غرزة حشو في السطر دوت. يبقى هزود 3 غرز في السطر دوت. عشان ازود 3 غرز يبقى هزود في الغرزة هي في رقم 5. يعني بشغل 1 2 3 4. احنا دلوقتي خلاص الخيط الكافيه اعتقد مش هنخاف منه، هتخلص منه خلاص. كده معانا كام؟ 1 2 3 4. رقم 5 هشغلها فوقيها مرتين. ادي 1 2، وبكرر دوت لغاية نهاية الراوند بتاعي. خلاص الغرزة تسمح لي ان انا ادخل عشان السلسلة الفراغ. ادي 1
2 3 4 و5 هنشغل فوقيها غرزتين، ادي 1 2. وهكرر ده كمان مرة، 1 2 3 4 ورقم 5 اهي هشغل فيها مرتين وهي اخر غرزة عندي بالشكل ده اهو. دخلنا الخيط القطيفة بتاعنا زي ما احنا شايفين، ما خيطناش وازعجنا روحنا، ودخلنا الخيط بتاعنا، سواء حتى صحيح هو كان ادخل من الخيط اللي احنا بنشتغل فيه وادخل من الفراغات اللي بنشتغل بيها والابره كمان اللي بنشغل بيها، الا اننا لو فكرنا شويه ممكن نخترع اي حاجه توصلنا للفكره اللي احنا عاوزينها. طيب انا هبدا اعمل تزايد بقى تاني، خلاص بقى انا هشتغل بخيط القطيفه ماليش علاقه ايه بالخيط الرفيع، هشغل تزايد. طيب انا معايا كام غرزه؟ معايا 18، عايزاهم يوصلوا ل 24 غرزه حشو. هيبقوا كام؟ ازاي 24 غرزة حشو؟ انا طبعا عشان اوصل ل 24 غرزة حشو هعمل تزايد في غرزة رقم 3. ادي 1 2 وفي رقم 3 هشغل مرتين، ادي 1 2. بكرر 1 فوقيها واحدة، 2 فوقيها واحدة، رقم 3 هشغل فوقيها مرتين، 1 2 لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الراوند بتاعي. 1 2 ورقم 3 بنشغل فوقيها مرتين، ادي 1 2 في نفس الفراغ. 1 2 و3 هنشغل فوقيها مرتين، ادي 1 2. فاضل لي تكرار 1 1 2 3 مرتين، اخر تكرار اهو، 1 2 ورقم 3 بشغل فوقيها مرتين لغاية لما بيتشد مني تحت بيخرج من الإبرة. 1 2 بالشكل ده عملنا تزايد خلاص، بدأت حجم الراس بتاعتنا توصل للمرحلة اللي احنا عاوزينها. هشتغل 3 سطور ثبات بنفس العدد، 24 غرزة حشو، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد 3 سطور ثبات برقم 24 غرزة حشو. في المرحلة اللي جاية هنبدأ نقفل خلاص الراس بتاعتنا، هنعمل تناقص. آخر تزايد عندي كان في غرزة رقم 3، إذا التناقص كمان هيبدأ من الغرزة رقم 3، يعني بشغل غرزة بدون تناقص، ورقم 2 كمان بدون تناقص، رقم 3 ورقم 4 بشغلهم مع بعض، وبكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني. السطر اللي جاي هيكون كمان فيه تناقص. التناقص في السطر اللي جاي هيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل غرزة بدون تزايد، والغرزة رقم 2 و3 بشغلهم مع بعض. المرحلة اللي انا بشغلها دي انا ما شغلتهاش قدامكم هنا، فطبعا اللي هيكون اتلخبط هنا في المرحلة الأخيرة يشوف المرحلة الأخيرة هنا. نشغل غرزة بدون تناقص، ورقم 2 ورقم 3 بشغلهم مع بعض. تاني هكرر، بشغل غرزة بدون تناقص، ورقم 2 ورقم 3 هشغلهم مع بعض، وبكرر لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله. اخر سطر بعمل تناقص فوق كل الغرز، ودي اشتغلناها مع بعض هنا، فمش هطول عليكم. هخلص السطر دوت بتناقص الغرزة رقم 2 دايما في طول الراوند بتاعي، والسطر اللي جاي كمان هشتغل فيه تناقص في كل الغرز مع بعضيهم، واقفل الراس بتاعتي وارجع لكم.
رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص احنا خلصنا الراس بتاعتنا وقفلناها. الخيط طبعا اللي بره بسحبه في النهاية من الداخل بالشكل ده. بتكون دي الراس بتاعتي زي ما احنا شايفينها، ولسه طبعا هنركب العيون وهنركب الودان بالشكل ده، والايدين والرجلين. طيب الجسم تمام، الراس تمام، عينينه اهي كمان دول كبار، لا حلوين. الرجلين والايدين هما اللي فاضلين لنا، والودان. انا عملت واحدة من كل شكل. خلاص الابرة الكبيرة مش محتاجينها تاني، ولا كمان الخيط القطيف. رجعت لكم تاني وبس كنت بدور على العيون دي. حابة برضك اوريكم اللي مش حابب يستخدم خرز او زراير، او ان احنا نعمل دايرة سحرية فيها 6 غرز حشو او 5 من غرزة الحشو، ممكن نستخدم العيون الجاهزة زي ما احنا شايفين ونلزقها بأي مسدس شمع. طبعا دوت اختياري يرجع لكم. دلوقتي هنبدأ نعمل الرجلين. الرجلين بتبدأ بدايرة سحرية. بسم الله الرحمن الرحيم. داخل الدايرة السحرية بتاعتي فيها 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. نقفل الدايرة السحرية بتاعتنا. هنعمل تزايد في كل السطر بتاعي، يعني هخلي ال6 دول 12. احنا طبعا كررنا المسألة دي اكتر من مرة في الفيديو بتاعنا ده. ادي 1 هنشتغل فوقيها مرتين، ورقم 2 1 2 رقم 3 1 2 رقم 4 1 2 رقم 5 1 2 رقم 6 وهي الأخيرة 1 2. لسه هنعمل تزايد تاني. هعمل التزايد في الغرزة رقم 2، يعني هشغل أول غرزة بدون تزايد، وتاني غرزة هشغل فيها مرتين كده. أول واحدة فوقيها واحدة، ورقم 2 هشغل فوقيها مرتين. ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2، وهكذا غرزة بدون تزايد، ورقم 2 دايما هيكون فيها تزايد لمسافة السطر بتاعي كله. كده خلصنا الراوند وبقى معانا 18 غرزة حشو. لسه محتاجين نعمل تزايد تاني. هنعمل تزايد في الغرزة رقم 3، وفي نهاية الراوند هيكون معايا 24 غرزة حشو. يعني بشغل أول 2 بدون تزايد، فوق كل واحدة فيهم واحدة. ادي 1 فوقيها واحدة، 2 فوقيها واحدة، رقم 3 هشغل فوقيها مرتين. ادي 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وبنكمل الراوند بتاعنا. وفي نهاية الراوند هيكون معايا 24 غرزة حشو. السطر اللي جاي وكمان بعديه 4 سطور، يعني 5 سطور هنشتغلهم بدون تزايد على 24 غرزة حشو، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو لمسافة 5 سطور. طبعا اللي احنا فيه دوت بنعمله تزايد لغاية ما نخلص الراوند بتاعنا في الغرزة رقم 3، يعني 2 بدون تزايد ورقم 3 فيها تزايد، وبعديه 5 سطور بدون تزايد. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت سطر التزايد الأخير في الغرزة رقم 3، وخلصت بعد منه كمان 5 سطور ثبات بدون تزايد ب24 غرزة حشو. في السطر اللي جاي دوت هنعمل تناقص تاني. التناقص بتاعي هيكون في الغرزة رقم 3، يعني بشغل أول غرزة بدون تناقص فوقيها غرزة، وتاني غرزة كمان فوقيها غرزة. رقم 3 ورقم 4 بشغلهم مع بعض. هكرر تاني: 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 و4 بشغلهم مع بعض.
بالشكل ده بقى معايا 18 غرزة حشو. لسه هعمل تناقص كمان سطر، هنوصل ل 12 غرزة حشو. طيب هنعمل ايه؟ التناقص بتاعنا هيكون فين؟ هيكون في غرزة رقم 2. يعني بشغل غرزة بدون تناقص، فوقيها غرزة، ورقم 2 ورقم 3 هيكونوا مع بعض. في نهاية الراوند دوت هيكون معايا 12 غرزة حشو. هخلص الراوند دوت لغاية ما اوصل 12 غرزة حشو، وبعد كده هرتفع 18 سطر ثبات بنفس العدد 12 غرزة حشو بدون تزايد. هكمل الرجل كلها، طبعا هنوصل ل 12 في السطر ده، وهكمل 18 سطر بنفس العدد 12 غرزة حشو وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص خلصنا الرجلين بتاعتنا وارتفعنا 18 راوند. في المرحلة دي فاضل لنا خلاص الايدين والودان. الايدين بتاعتنا بتكون عبارة عن ايه؟ واحدة كده اهي، عبارة عن دائرة سحرية بداخلها 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. بنقفل الدائرة السحرية بتاعتنا. هنعمل تزايد على كل الغرز بتاعتنا، نخليهم 12. بشغل فوق كل غرزة مرتين. 1 نشغل فوقيها مرتين. رقم 2 رقم 3 عفوا 4 5 6. كده نكون شغلنا 12 غرزة حشو على 6 لأننا عملنا تزايد. الراوند اللي جاي هنخليه 18، يعني بشغل تزايد على رقم 2، واحدة بدون تزايد وواحدة فيها تزايد. يعني واحدة بدون اهي، فوقيها غرزة واحدة، والتانية عليها تزايد بشغل فوقيها 2، وهكذا. 1 بدون تزايد، 2 عليها تزايد، 1 بدون تزايد. وبكده احنا خلاص في اخر الراوند، ودي اخر غرزتين اهي معايا. السطرين اللي جايين هشتغلهم 18 حشو فوق 18 حشو ثبات لمسافة سطرين، فوق كل غرزة غرزة زيها بنفس العدد 18 غرزة حشو. هكملهم وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلت سطرين بنفس العدد 18 غرزة حشو. السطر ده هعمل تناقص، بس هعمل تناقص بطريقة معينة، يعني هعمل تناقص غرزتين بس. هشتغل 7 غرز بدون تناقص. ادي 1 2 3 4 5 6 7، ورقم 8 و9 هعمل فيهم تناقص مع بعض. وهكرر ده كمان مرة. 1 2 3 4 5 6 7، واخر غرزتين هاخدهم مع بعض تناقص. السطر اللي جاي كمان هعمل فيه تناقص. التناقص بتاعي هيكون برضك غرزتين. هشغل 6 غرز بدون تناقص. 1 2 3 4
5 6 و7 و8 مع بعض. 1 2 3 4 5 6 و7 و8 مع بعض. السطر الجاي كمان فيه تناقص، واللي بعده كمان فيه تناقص. اللي جاي هنشتغل 5 غرز بدون تناقص، ورقم 6 رقم 6 و7 مع بعض. 1 2 3 4 5 و6 و7 مع بعض، وبكرر ده تاني. 1 2 3 4 5 و6 و7 مع بعض. لسه ما زلت بعمل تناقص تاني. السطر اللي جاي ده اخر واحد هعمل فيه تناقص، هيكون 4 غرز بدون تناقص. واحد 2 3 4 و5 و6 مع بعض. 1 2 3 4 و5 و6 مع بعض. أصبح كده معايا 10 غرز حشو. هرتفع بالعشرة هم ثبات لمسافة 15 سطر، وطبعا في كل مرحلة بنطلع كل 4 سطور نحشي الفايبر بتاعنا. هخلص 15 راوند بنفس العدد 10 غرزة حشو. وكمان هقول لكم الودان هي نفس الخطوات. الودان بتاعتي دايرة سحرية مكونة من 6 غرز حشو. هنعمل تزايد في كل الغرز، هيبقوا 12 غرزة حشو. هنعمل تزايد تاني في الغرز، هيبقوا 18 غرزة حشو. بعد ما برتفع 18 غرزة حشو هرتفع 10 سطور بنفس العدد 18 غرزة حشو بشكل ثابت زي ما احنا شايفين. هخلص الودن اللي فاضلالي وهخلص الايدي اللي فاضله، وهجمع الخروف بتاعي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده اكون خلاص خلصت الخروف بتاعي زي ما احنا شايفين. تعالى الخروف زي ما احنا شايفين بنشبك الايد في المكان ده، والراس بتاعتنا اهي زي ما احنا شايفين، والودان بنشبكها بشكل يكون هي مايله لتحت كده شويه. في حاجه انا نسيت اقولها لكم، انا اسفه طبعا فيها، اللي هي الديل، لان انا فعلا ما كنتش هعمله بديل، بس لقيت ان هو طبعا بيحتاج لديل، او طبعا اللي هي الدهن بتاعه او اللي هي بتاعته. الديل بتاعه كان عباره عن دايره سحريه مكونه من 6 غرز حشو، وبعد كده عملت تزايد في كل الغرز بقوا 12 غرزه حشو. وبعد كده اشتغلت 3 سطور ثبات بنفس العدد 12 غرزة حشو، طبقتهم على بعض بالشكل دوت، وبعد كده ثبتهم في الخروف بتاعي زي ما احنا شايفين اهو. اشتغلت كملت اللون الاورنج والابيض بتاعنا اللي احنا اشتغلناه مع بعض اهو بالشكل ده. دي كانت فكرتي النهارده، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. بس نقعد بس الخروف بتاعنا كل سنة وانتم طيبين، وعيد أضحى سعيد عليكم وعلينا يا رب وعلى الأمة الإسلامية جميعا. أتمنى فكرتي النهاردة تنول إعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.